الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. أما بعد، يا إخواني وزملائي، إني أريد أن أتحدث أمامكم بهذه المناسبة السارة حول الآية القرآنية إنك لعلى خلق عظيم. يا إخواني وأحبائي، حينما نتابع السيرة النبوية ونتعمق في عمقها وكنهها، ونجد أن هذه السيرة سيرة كاملة، سيرة شاملة، سيرة باهرة، سيرة فائقة، سيرة معجزة، سيرة متطهرة، سيرة عطرة نيرة، سيرة تهوى إليها القلوب وتشتاق إليها النفوس. إنها تتنزه عن العيوب والنقائص، تتنزه عن الرذائل والخسائس، تتطهر عن كل شائبة من شوائب الدناءة والخساسة، شائبة من شوائب اللاخلقية واللادينية، شائبة من شوائب الظلم والجور، شائبة من شوائب الشر والفساد، شائبة من شوائب المنكر والفحشاء. خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. يا إخواني البررة، لكن الناحية الخلقية لهذه السيرة النبوية الوضاء ناحية فريدة فضاء، تتجلى فيها النماذج العالية الباهرة من السلوكيات الإنسانية، تتجلى فيها المكارم المعجزة من التواضع والخضوع، تتجلى فيها العملية من العفو والكرم، تتجلى فيها المعالم الفائقة من الجود والسخاء، يتجلى فيها كل شيء من الصفات الإنسانية المتحببة لدى الناس أجمعين، من العطف واللطف، من الرحمة والشفقة، من البعد عن الكبر والغطرسة، من التودد والمحببة، من المؤاساة والمؤاخاة، من التعاون للبائسين الملهوفين، من المعاضدة للعاجزين المكروبين. لذلك شهد الله تبارك فقال: إنك لعلى خلق عظيم. يا إخواني، هذا معلوم لديكم أن نبينا الأمي الكريم تحمل المصائب العظيمة والفتن الهالكة. إنه واجه المشاكل والعوائق، واجه المخالفة والمعاندة، واجه الأذى والتكاليف، واجه الأخطار والأحداث، واجه العذاب والنكال، واجه الاعتداءات الغاشمة والسلوكيات البربرية، واجه الشتم والسب، واجه المقاطعة والمضاربة إلى مدة مديدة في الحياة المكية التي تستغرق 13 سنوات من أعدائه اللدود والكفار والمشركين، حتى ضاق به العيش ضرعا وضاقت عليه الأرض بما رحبت، فهاجر وطنه العزيز وتحمل الفراق وغم الفراق حتى تم له النصر الإلهي وظهر له الفتح الأبرد. إنا فتحنا لك فتحا مبينا، وتخضع له الجزيرة العربية كلها، وتطاوع له المجتمع الجاهلي طوعا وكرها، فكان في وسعه وقدرته أن ينتقم من الأعداء ويقتلهم ويعذبهم ويتخذ الاعتداءات الجائرة ويقضي عليهم قضاء حتميا. يا إخواني، لكنه لم يسلك مسلك الحكام الظالمين، لم يسلك مسلك الطغاة المتجبرين الذين يتولون الحكومات المتغلبين، الذين يتولون الحكومات الخاشنة من السلوكيات البربرية. إنه لم يكن حاكما دنيويا فينهج المنهج الباغي الظالم، بل إنه كان نبيا، إنه كان رؤوفا رحيما، إنه كان أرسل رحمة للعالمين، إنه جاء لينشر التعاليم الخلقية العالية، إنه تشرف ليزيل الظلم والجور. لذلك أعلن بعد فتحه العظيم إعلانا سافرا، إعلانا واضحا، إعلانا يتحير به العقل الإنساني، إعلانا لا يتصور من الحكام المتغلبين، إعلانا يكون شامخ الأنف إلى آخر أبد الدهر. واكتفي بهذه القول من الشاعر: مضت الدهور وما أتينا بمثله، مضت الدهور وما أتينا بمثله، ولقد أتى فعجزنا عن نظرائه.